السلام عليكم. هذا هو الشخص اللي نجا من الحادث الخطير ديال الفنيدق، سمعوا شنو قال. L'accident خايب. الاخ خالد العماري اللي كان نادل في هذه القهوة اللي وقع فيها هذا اصطدام الشاحنة العمراء بالاسمنت. اخر حاجة شفت هو واحد الزبون طلب لي قهوة noire. هاد noire قال لي جوج سكرات، انا جبت واحده، قال لي لا جوج. مشيت جبت ديك السكر وجيت قلت له انا استاذ. مع الدورة سمعت واحد الصداع، ما عرفتش واش من الصداع طاق، ما عرفت واش اش accident ولا شنو، وحسيت شي حاجة ضربتني، شي حاجة ضربت في ديك الكاميو وجات فيا. ما كنت ضربني الكاميو وعجلني تما. Clients كانوا عندي جوج داخل، على برا ما كان حتى شي واحد جالس. كان يلاه واحد ناض، واحد بعدا قعد بقى تما غير قد ما كان غيطرطق، نزل الفرانك ديالو مشى. تهلا تهلا. واحد mécanicien. ضحايا بعدا نقول لك الاغلبية الضحايا اللي كانوا هنايا اما كانوا هابطين من الاوتيل، اما اللي كانوا دايزين على رجلهم، فهمتي، دايزين على رجلهم غير ماشي مع الطريق وضرباتك. هي جات وجرتنا حنا بثلاثة بينا، فهمتي كيف. هادو اغلب الضحايا. وملي جرتهم دخلتهم في الحيط وهرست ذاك الحيط وبقات هذاك الشيء، كتسمع العنق مقطع وهذه. وحنا الحمد لله والشكر لله، اربعة الغرز وثلاثة ولا اربعة اخرين هنايا، والحمد لله. واحد تقصيحه في الرجل والحمد لله والشكر لله. ما عرفتش من الصدقة عملت، ولكن ربي يحفظني، عملت شي حاجة مزيانه. واقيلا غيبت. انا لقيتها راسي غير في السبيطار كيقطعوا لي السروال بالمقص من هنايا. عاد بديت كنفطر كنقول لهم اش كاين اش كاين اش كاين. شنو ضربني شي طوموبيل؟ قالوا لي الكاميو. وفوقاش غنرد بال هاد الكاميو؟ طلعت المضيق ودوزوا لي سكانير وجيت هنايا شعلت التليفون فيسبوك كنشوف كلشي. سمعتوا الاخوان، دائما دير الخير، دير الخير وانساه، قدر الله ما شاء فعل. الله يحفظنا ويحفظ جميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله.